سلام سلام فتواتن كورانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتسب ببزلهم هو سلامكم بزحتر في لي أنكو عدما نو شانالي بسلام مزاهم نلوم عنتي حيزلكم زمزاهم فيديو خاعة كم تلمود علتها والشرفي بزالي عداقة ويكعا بحاولا كم أون بنا إثيوبيا نقد بانكي إلوون بكافتنيا مدن زشرفا ناكل بانكتات إن مانيين نزبل حابيرنا كرينا مالتيو لو ما عندي ميازي 20 شومنتن ويكعا ميشدشتا كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان إنجليز باوند سترلينج كويت دينار يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال عمان ريال جوردان بحرين تركي جبز يمن وذات زبالو كرئنا سنايز أنحيت من شانالي حدش تزهونكم سبسكرايب نبرا زهونكم كعا لايك شير نابوركم نخطها بركات عني بتحتنا يلاو كبرات إحواتي بنجمرا نريو ناي أمريكا دولاري كخون حالا ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 129 قرشن نتوي 00 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار عسد خلتش حند شعات 200 الدولار بنا صحي بانكي 231 قرشن نتوي 52 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار عسر 3 شحن حدا 252 إنها تشقوا عيلالو الدولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 259 قرشن نتوي 42 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار عسر 15 حند شعات 240 قرشن نتشرفوا عيلالو بمقصال النريو يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 229 قرشن نتوي 03 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو عسد خلتش حند شعات 203 يخونالو يورو بنا وقاقن بانكي 249 قرشن نتوي 29 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو عسد 14 حند شعات 229 قرشن يمزالو يورو بزالي معرقا ويكعب حوالا 280 قرشن نتوي 36 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 10 شومنتش حن 36 قرشن يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي سويس فرانك حدا ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 236 قرشن نتوي 0.4 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 10 3 شحن 604 يخونالو ناي سويس فرانك بنا وقاقن بانكي 261 قرشن نتوي 15 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن حدا 215 قرشن يمزالو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 239 قرشن نتوي 5 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 350 يمزالو مالتشو قصيلنا نريو ناي كندا دولار حدا ناي كندا دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 215 قرشن نتوي 44 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 11 شحن 544 قرشن يمزالو كندا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 86 قرشن نتوي 07 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 8,700 يخونالو كندا أسعنا نريو ناي أستراليا دولار يخون حدا ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 78 قرشن نتوي 14 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 7,800 قرشن يخونالو مالتيو قصيلنا نريو بناي وقاقن بانكي كخون وقاقن بانكي 84 قرشن نتوي 00 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 8,400 يمزالو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 900 يقرتا 9 قرشن نتوي سوري كبرات حواتي أستراليا دولار بنا إثيوبيا بلاك ماركت 203 قرشن نتوي 10 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 300 يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي تشاينا يوهان حدا ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 16 قرشن نتوي 67 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي تشاينا يوهان شحن 667 قرشن يخونالو مالتيو تشاينا يوهان بناي النات بانكي 10 قرشن نتوي 01 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي تشاينا يوهان شحن 100 حدا يمزالو تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت 21 قرشن نتوي 86 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي تشاينا يوهان كل شحن حدا 186 قرشن يمزالو مالتيو قصيلنا نريو
ناي إنجليز باوند سترلينج حدا ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 250 كلتن قرشن نتبي 67 سنتيمن كشرف كلهم 100 باوند 15 كلتا 267 قرشن يمزقلو مالتيو باوند بناي وقاقن بانكي 275 قرشن نتبي 40 كلتن سنتيمن كشرف كلهم 100 باوند 17540 كلتن قرشن يخونا له مالتيو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا كانت 211 قرشن نتبي 9 سنتيمن كشرف كلهم 100 باوند 21,109 يمزقلو مالتيوس كاب حزي كالرئو زنحنا ناي أوروبا هاجراتي مسل نيرو قاتلنا نرئو ناي عرب هاجراتي كون قدمنا ناي عرب هاجر مسكرنا لايك زيكوركم لايك ور لايك ورات حواتي زفتوكم نزخبركم لايك شرنا غوركم عبرتاتو عني كام ناي عرب هاجر أقدمنا أنرئو اتابع علمنا أبقدماي درجات تسريعات ركب بخبار التشرف ناي كويت دينار حدا ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعبا حوالا 519 قرشن ندب 10 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كويت دينار 519 قرشن يمزقلو مالتيو بمقصال نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم حدا ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 33 قرشن ندبي 67 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 33 قرشن يمزقلو ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرش ل 7 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 36 7 قرش يمزقلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 43 قرش ل 4 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 43 4 قرش يمزقلو مالتيو بمقصال نريو ناي سعود عرب ريال حدا ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 33 قرش نتب 00 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 33 شح بتاعي يمزقلو ناي سعود عرب ريال بناي أمهارة بانكي 35 قرش نتب 10 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 35 شحن 10 يمزقلو مالتيو ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 40 قرش نتبي 45 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 40 شحن 45 قرش يمزقلو مالتيو بايزوي كبرات حواتي كومنتين ببندية حزس نسخاتكم حاوريتا توهاو قليلة حاوريتا حلف ندية أو كومنت بعسرة حاوي زبل كومنت ري بايزوي بعسرة مالت ترديكم ديو أبنت شح ريال ككافل من عسرة كهون كلش 5 شح يمزقلو ها أي صحف ديال حقاقة بعسرة 5 بعسرة 6 مالت هاديو ومالتي بعسرة سي شح ريال 5 شح هذه عجرة معاز تجميرو نايم ما عندهم بعسرة تحول لهن عربي زخن سبب جبرانا عربي سبب جبرانا وناس يزولكم بعسرة انت اليوم بيزخاتكن أكومنت سلقوا در صحافتهم كم نزحولوا مالتيو شح ريالس 5 شح مالتي بعسرة الناويس زي اللي نجرو ما كومنت يتصحفوا حق أي نتسابس سمعتها ويتجوروا ويكعزين اللي نجر كحاسين كترترن يتجوروا بعسراس 5 شحس يلي بتينا إثيوبيا بلاك ماركت ويب سايت نقول كندوس يلنا زي اللي حوريتها أيتحاول كلكم يفتون تلي دمو تنكم مزحولس أنا بعليس اليوم يوم مالتيو الشيء كتيرنا نريح عني نأمر ريالي خون حدا نأمر ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 414 قرش ل 07 سنتيمن كشرف كله 100 ناي أمر ريال 417 يمزقلو قاتلنا نريو ناي جوردان دينار يكون حدا ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 324 قرش نتبي 9 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جوردان دينار 22,409 يمزقلو مالتيو قاتلنا نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار
حدا ناي بحرين دينار بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالي 420 كلتن قرش نتبع 10 سنتيمن كشرف كله 100 ناي بحرين دينار 4 كلتن شحن كلتن 220 يخون له مالتيو قصيلا نريو ناي تركي ليري حدا ناي تركي ليري بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب بحوالي 4 قرش نتبع 11 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تركي ليري 411 قرش يمزل له مالتيو قصيلا نريو ناي جبزي إيجيبتيشن باوند حدا ناي جبزي إيجيبتيشن باوند بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالي 3 قرش نتبع 10 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جبز باوند 310 يخون له مالتيو لو ما عندي ميازي 28 ويكعب ماي 6 بخمزي كشرف وعيله له مالتيو نسخاتكم وين كان ديكم زي شرفتكم وخمتزل كل جزء لكم لأن وعلتهم حبريتها وهابجن زي لا أمر زي اللي نجرجن أو كوميدي تزحفوا مالتيو كم تعدي مزولكم بعسرة مالت الشح ريال 5 شحيو كم زيلكم جن نحواتنا نوزي كون نجري تأتوا ونزي كون نجري سيتزحفوا مالتيا تتخكرني زحاولكم وجن نسخاتكم حبريتها توهاو مالتيو إن دك عبيت وين لو ما عند فيديو زي أتمثل نيرة بس كعبيدي في الزمن استخداتكم نيك قبل بنا مسكن كيا لايك شير سبسكرايب قرروا ما كي ترسعوا دعم يسفتوكم من زهركم من كبرات حواتي باي باي.